منذ زمن الأنبياء الكرام عليهم السلام إلى آخر إنسان على وجه الأرض، لم يخلق أحد من بني البشر لم يتعرض لأي ألم أو معاناة من الولادة حتى الموت. أتحدث عن الجنس البشري. إذا كنتم تعرفون شخصا لم يمر بأي اختبار أو معاناة أو ألم أو مشقة منذ ولادته حتى وفاته، أرجو أن تروني إياه، سأزوره أيضا. لم يعاني فرعون نمرود من صداع لمدة 450 عاما. قال خلال تلك الفترة: أوه، لقد أصبحت إلها. مرت 450 عاما دون أن يعاني من صداع، ثم وضع ربي بعوضة عرجاء في دماغ نمرود وجعله يتلقى 5 ضربات في الصباح و5 ضربات في المساء، سواء كان مسلما أو غير مسلم، صغيرا أو كبيرا. لم يمر وقت في تاريخ البشرية لم يواجه فيه أحد اختبارا. لقد بذلت جهود كبيرة في تاريخ البشرية. من لم يواجه اختبارا الآن، هذا الاختبار إما يقربك من الله أو يجعلك متمردا على الله. إنه اختبار. عندما جاء الاختبار على سيدنا يونس عليه السلام، ماذا قال؟ قال: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لقد نال قرب الله. انظر إلى الأنبياء من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى سيدنا آدم عليه السلام، من أول صحابي رسول سيدنا الصديق الأكبر رضي الله تعالى عنه إلى آخر إنسان حي اليوم. لقد جاء الاختبار على كل واحد منهم، إما قربهم من الله أو أبعدهم عنه. أطفال المسلمين الذين يجلسون مع الأجانب، يجلسون في صحبتهم، يتأثرون بمجالسهم المشؤومة، يصبحون ملحدين، يتركون الإسلام. لقد أصبح العديد منهم ملحدين. بعض المسلمين الطيبين تركوا الأطفال الإسلام. لماذا تركوه؟ لقد حصلوا على صحبة سيئة، أليس كذلك؟ أو يمكن القول إنه كان هناك قذارة لا تستحق دخول الجنة، جعل الله ذلك الشخص قمامة الدنيا. يا أخي، الثروة الإسلامية التي تخرج من صدر شخص ما، ذلك الصدر لم يعد صدرا، بل أصبح سلة مهملات. إنه كومة من القذارة. الله واحد.